حنا هنايا يجيب لا سكنه، قال عيني بنتك وين تديها؟ ما نمدش، اشرب قهوة وروح لداركم، ما نمدلكش بنتي بلا سكنه، والله ما تديها. كاش المداهنه في هذه الامور. انا نقول لكم زوج حاجات: اللي ما يخدمش واللي ماشي عنده سكنه ما تمدولوش بنتكم. كاش مداهنه كاع، خليها عندك. هكذا قال الفقهاء. اللي ما يوكلكش بنتك وما يداويهاش وما يعالجهاش، خلي بنتك عندك اخويا، لا تديها تتمرمد. وإلا ما عنده السكنة الله يعينك ان شاء الله، روح لواحد اخر. انا ما نمدلكش بنتي بلا سكنه، فهمتني؟ كي تتزوج ودير البنت تفهم واش معنى بابات البنات، مفهوم؟ ما يغيظكش الحال، فهمتني؟ احنا المسلمين يا عاطفي، ها كما هذاك اللي جو المطافئ يطفوا له النار، قال لهم والله العظيم ما بطفوها حتى تشربوا قهوة. هذا من قوة الحنانه، هذا وقت القهوة. وهذاك الحنين زادوا عنده زوج توام مد واحد، هذه ما عندهاش علاقة بالصدقة. زوج توام انت تصدق بولد؟ ولا تلقاه قاسي، قاسي جدا. لا.